حبوبات ديالي. المهم قبل ما تبداو معايا الفيديو بغيت نقول لكم ونفكركم باللي كاين مفاجاه كبيره عندي في لو سيت وفي لابليكاسيون. عندكم في لابليكاسيون حتى ل 25% البنات، يعني اش غادي تستناو؟ ومن فوق غادي تشوفوا نتوما هذا الفيديو هذا يكون بقى لكم ساعات قليله انه يتسالى، حيت غادي يتسالى اليوم في هذا النهار اللي غادي تشوفوا فيه ان شاء الله الفيديو مع 12 الليل. لا بروموسيون بدات البارح في اللايف درتها لكم، والكود برومو هو في لو سيت عندكم 20% وفي لابليكاسيون حنان شانيل عندكم 25% مع الكود برومو APP 2021. وفي الكود والكود برومو نتاع 20% اللي في السيت حنانشانيل.com عندكم 2021 كوم كود. المهم نخليكم مع الفيديو، قلت لكم مع الابليكاسيون، ونيزيتي با بروفيتي او ماكسيموم، كاين نوفوتي بزاف، كل حاجه تنسيك في حالها. اهلين وسهلين الحبوبات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا باحسن احوال. جيت معكم في فيديو جديد. المهم احنا في الطوموبيل مرات هسام المهم جينا معكم في فيديو جديد البنات. وجهي غالبا لكم كيتقشر، سي نورمال حيت عملت لي سوا في المغرب، راكم عارفين لي سوا نتاع المغرب سي بروفون، الوغ كتبدلي الجلده ماشي مشكل. كيكون كيتقشر لك النيف، كيتقشر لك فين تحيدوا لي بوان نوار كاملين، ومن بعد راه كيتبدل لك الجلده وكيرجع بروبر ونقي. بصراحه اللوجه ديالي رجع كيلمع الصراحه من نهار درت ديك لو سوا، بحال اللون ديالو تفتح على عنقي الحمد لله. وان شاء الله حتى لاني بروشين ونعاودو نديرو تما شي سبا اخر من ديك الشيء عاوتاني، ويكونوا عندهم دي تروك عاوتاني جداد ان شاء الله. وصافي الغزوله ديالي شنو بغيت نقول لكم، لقيتونا انا ومورا جينا لباري حيت غدا ان شاء الله راس العام. المهم انا درت لي كوموند ديالكم كاملين البنات، لي كوموند كلهم خرجوا، ما عرفتش وين تشوفوا الفيديو، لي كوموند كاملين خرجوا نتاع لي بيجو اللي مني كنت مسافره ولا اللي جاو من بعدهم مني رجعت. المهم كلشي بدون استثناء دابا هي ما بقات لي حتى كوموند الا لي كوموند اللي غادي يدخلوا اليوم الجداد. الو كان انفيتيكم مرحبا بالفرحات، واخا تشوفوا لي فلوغ اللي كنت حطيت لكم باللي ما رانيش هنايا، راني في المغرب مي انا هنايا، ما علينا. مرحبا بكم. كاين السويعات لي بيجو داكشي لا كاليتي توب، لا مارك ديالي حنان شانيل مواعره، يا غيان ادير لي بري ريزونابل، لا سي انوكسيدابل ما يكشفوا ما والو، الدوش البحر اي حاجه، يعني لا كاليتي ولا غارونتي، فهمتوا؟ هذا ما كان الغزوله ديالي. شنو بغيت نقول لكم؟ المهم لقيتونا جينا لباري انا مراد وسام، حيت ماشيين لي باتيسري باش ناخذ شويه الباتيسري هكذايا غدا ان شاء الله راس العام. وان شاء الله عندي مفاجاه لكم في راس العام، نيزيتي با تكونوا حاضرين غدا. جو كخوا غدا جو في فيغ لو لايف نو غدا جو في فيغ لو لايف سي سا دوما سي لو لايف. وي المهم جودي سي فو فوايي فوالا. المهم جودي راه نكون درت اللايف، بوتيتر تكونوا هذا الفيديو تشوفوه من بعد اللايف. المهم راس العام غا ماشيين لباري، غادي ناخذوا من تما لي باتيسري نتاع لي ميور باتيسري. Je crois. Comment il s'appelle, Cyril? C'est le meilleur pâtisserie. Non, c'est pas le meilleur pâtisserie. Non, la dernière fois, t'as pris le meilleur pâtisserie au monde. C'était nul. Lequel? Grolet là? Oui, Grolet, c'était nul. Oh là là. C'était pas bon. C'était bien travaillé, mais c'était pas. Non, c'est pas vrai. C'était bon, mais c'était pas aussi bon que. C'est un truc de ouf. C'était pas aussi bon que l'autre que t'as pris la dernière fois, Conticini, oui. Ouais. كونتيتشيني كان موانشير على هذاك الباتيسري، اون بلوس ما عندوش لو ميور باتيسري او موند، وعنده غير مثلا عنده كونتيتشيني سي ان دي ميور او موند. وي زعما ايطوالي il y a pas d'étoiles dans le pâtisserie. Il y a pas d'étoiles dans le pâtisserie. C'est meilleur pâtisserie c'est tout. Il y a pas de meilleur pâtisserie. On les appelle comment? Avec leur nom, parce qu'ils sont connus avec leur nom. Bah oui, ils sont connus pour être les meilleurs pâtissiers, quoi, ça dépend. Bah voilà, المهم انا عجبني هذاك كونتيتشيني احسن من Cédric Grolet, l'autre Cédric Grolet, ils disent tous que c'est le meilleur pâtissier du monde. Ouais mais c'est pas خدينا زعما مراد خدا با مال منه، il a pris beaucoup بزاف، وكل حاجه حبه صغير وراه سيزو. Alors elle a pris beaucoup, on a goûté tout. صراحة ils sont bien travaillés, fait بزاف ديال détails et tout, mais c'était trop fort et trop lourd. ماشي شي حاجة اللي تقدري تاكليها اونتي، فهمتوا؟ يعني سيتي فريمون فيها دي دوز اللي مجازين. صافي ودابا باغي يمشي ناخذوا لي باتيسري نتاع سيريل انونياك ولا الونياك انونا سيريل انونا سيريل لينياك. فوالا نمشيو عند سيريل لينياك ان شاء الله. الانونياك انا جمعت ما بين سيريل انونا مع سيريل لينياك. فوالا المهم هذاك اللي عنده ديك البرنامج نتاع ميو باتيسيي، ونمشيو نشوفوا شنو عنده. باغي مراد على الله نلقاو محلولين ما يكونش تما. Il a plein de pâtisseries à Paris. عنده داكشي زوين.
Ils sont très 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 bien. فوالا با اون فا فوار سا ان شاء الله نلقاو تما وميم تو ناكلو تما ونضربو شويه دويره نشوف شنو كاين تما فين عنده الباديسي سيريل لينياك تما نيت لينياك سيريل لينياك حداه تما سيفوغات تما بزاف تخليقات. المهم هانتوما معايا طولت عليكم في المقدمه خليكم. لي زومبوتياج نتاع باغي اليوم عاد عندنا الزهر باقي الحال جينا بكري باش ما نلقاوش ديك لي زومبوتياج بزاف. Mais wallah, ça me manque l'ambiance à Paris. Ça fait longtemps. C'est lequel parking là Voilà, Indigo. Je sais pas. Wallah, ça me manque l'ambiance à كنقلبوا على باركينغ. Il est où غزولات المهم حنا يلاه نزلنا بالطوموبيل من الباركينغ حنا نمشيو عند سيريل لينيال ونصور لكم شويه في الطريق. الجو ديال باغي توحشتو بزاف والله العظيم. سوبر مارشي. على مارشي شحال مزيون العسل الحره ايتو. شوفوا لي فخوي كيحطوهم يديروا لك تري ايو لي سوريز شيري اون فا بروند لي سوريز. C'est pas la période du tout. C'est pas la période. Du tout. Mais pourquoi ils sont comme ça إنهم التمر ديال المجهول وقيله تبارك الله شحال كبير. شوفوا الباكور حنا كنقولوا الباكور لي سوريز. Non, les cerises ils sont magnifiques. Ils sont charmés, ils sont magnifiques. Non, c'est pas loin. Vraiment ils sont magnifiques. Faut qu'on le prenne. ذهب باللي سي لا بيريود اون داري. واخا ماشي لا بيريود مي فريمون زوينين. لي طوماط غلاوهم لي سوريز مي الفو كون لو برون. زوينين بزاف حيت اصلا الباركينغ راه حدانا. ايوا هنا كيديروا لهم داكشي ديالهم. الدجاج. Je sais pas comment il s'appelle ce marché là. كيديروه يمكن الاربع اليوم الاربع. كيديروا لي شامبينيون بجميع انواعه. لي سوريز هما ils sont combien ça? Oui, voilà, ils sont grands et tout. Voilà les mangues. Ils sont là les homards. On va prendre ici. Ça c'est les langoustes, c'est ça que ça veut dire. Ah c'est ces langoustes. C'est ça que ça veut dire. Ils sont déjà coupés hein. La pièce 30 € là. Mais ils sont vraiment... Ils sont bien et aussi ils sont déjà coupés. Regarde les crevettes les mecs. Chérie, quand... crevettes. Regarde. Non ça c'est les وني وتعجبك شي. ماشي كي تعجب شي. خزاوين لي كروفيت نيجيو. سي سميت خصنا ناخذو. خصنا نجيو هنايا ناخذو. زريدوا. هما الأومار. Ça c'est le homard? Ah non, langouste. Non, ça c'est langouste. En tout cas هنايا كل شيء. Ouais. خاصنا نكملو وندوزو هنا. Ils ont tout. Ça c'est céréales لينياك هو. céréales لينياك غادي نديرو لا كو البنات. C'est ça. Il y a à côté Pika. هم خاصنا نمشيو عند ديك الحواتي ندخلو عند سيريل لينياك كون فيت عنده هنايا الباتيسري ديالو راه هي في هذا دابا المارشي كيكون ل 400 ابخي بوتيتر يوغا با. المهم هو هنا بور لادريس اكزاكت جو مابيل با دابا وي جو لو. هذا هو سيريل البنات اللي ما كيعرفوش كيدير حتى لي طابليت دو شوكولا هكذا زين. وغادي زنزبر يعني عادي ماشي لي باتيسري ديالو زوينين. اون فا بروند ان غاتو اونتي هادي كيهبلو هذا هو اللي ناخذو اللي كانوا سي كو سا Géant du Jas, c'est un truc trop ايوا لو متى غنكسي T'as plus un que je fais bien. ايوا ما كيكاشي كناوا هكلو كلاصاج Ah là à côté. هكلو سلاج يجماني Ça c'est sinon c'est pas c'est jeunesse c'est يسمي داك السيد مين داك السيد يخديوها؟ C'est le chocolat géant du Jas, c'est un truc je crois c'est un truc géant du Jas. Un truc qui est trop bon. تقدر تزوين très bien. Oui, c'est un vrai sentiment. بس مادام نكسي نكسي داك السيد طوبيما انا اللي باغي يعني نكسي شي حاجه من طوبيما. Ah j'arrive. Sam, c'est interdit de toi.
Oui. Attends, vite, ça sent. Écoute ça. Je vais appeler madame. Chérie, مرة تقولي الواحد مرة نكسم لي باغوا هيا نكسم جي باغ شوكولا غلاساج et tout. Sinon le contraire tu peux ça et les glaces فاجنين نكسم اليوم مزيان. جو كخوا ماني جاي غير هكذا حيت دابا هكذا زين. Oui maman. Oui. D'accord. Juste pour que, en fait, les petites pâtisseries à part, ouais, ça sera à part et les 2 gros gâteaux à part aussi. ها البنات خرجنا من سيغيل لينياك خدينا بزاف صراحه كلشي حاجه تمسك في حاجه. خدينا هنايا لي غاتو اللي في يدي انايا لي غاتو اونتي وهنايا لي غاتو اللي هكذا صغار ولكن فنين. دابا غادي نجيو عند هذا مول الحوت غنشوفوا شنو عنده هنايا. خاصنا ناخذوا على ود راس العام واصلا ما غاديش نلقاو. كنا غادي نمشيو لكارفور ساعه ما نلقاوش كارفور بحال هكذا. يمكن نلقاو الاوماغ يمكن ما نلقاوهش. هنا حد الان ما عرفتش واش هذا اوماغ. انا كنظن هذا الاوماغ. شي غير لونغوست كويت كي دايره 30 اورو وديجا مقطعينها في الوسط. il est déjà cuit il est coupé déjà. Passe juste à la plancha. Oui خاصها هذيك بلانشا وي سي بون il est bien déjà. خاصها شويه ديال البلانشا هكذا في شي مقله ولا في البلانشا نيت غزاله. سينو يا لي كروفيت هذوك الكبار جو دو نبروندو اوسي غزالين. الكروفيت الكبار ils sont magnifiques. نقولوا لهم يكوبي اون دو كوم سا il va les couper en deux. Le homard, je vois pas. كذب على الله حرام. Depuis tout à l'heure, je le vois pas. Je crois on dirait sa place, il était là-bas tout là-haut. On dirait sa place, il était là-bas, il n'y en a plus. Ouais, غادي نشوفو. Pâte de crabe royale, tu connais ça? Non. Les géantes pâtes de crabe. غادي ندبح لنا. On va vous Oui, prendre 3 trois. belles grosses crevettes là. شوفوا هاد لونغوست هادو شحال كبار على داكشي اللي خدينا حنا. سو مانيفيك. باقي عايشين هادو عاد كيقطعوهم ديك الساعه. هادو البيض ديال الحوت البنات. كويس دو غرونوي هادو لي غرونوي. او ماي جاد. لي غرونوي وهادو البيض ديال الحوت. زين. صراحه هنا في باغي عندهم بزاف د الحاجات. بور لي توست وي ولكن سي شيخ كارفور. C'est cher, mais c'est mieux. C'est pas la même marque? C'est pas les marques, c'est eux qui font ça. Ah, c'est eux qui Voilà, font ça frais. c'est les aioli déjà. Ça c'est pour la sauce mayonnaise indéchette pour les crevettes et tout. J'aime bien. Viens ça, viens là tout de suite. Ça c'est le homard européen à 100 euros. كاين بزاف وكاين لو اومار كنديان ما تلقاوش بزاف باسكو الناس شراوه حيت موان شير وحتى حنا ناخذو منه. كنا درنا بناقص قلنا 100 اورو الواحد راه سي ترو. حنا بغينا جوج الوغ 100 اورو الواحد جانا غالي. سينون لابا يا لوتر مي ils sont magnifiques. On touche pas ça, on touche à rien. Viens maman. Et ceux-là هادو كنديان حبايبي. غتشوفوا الظلام باقي النهار راه غير رحنا في الباركينغ صافي. خدينا داكشي خدينا الاوما خدينا جوج خدينا لونغوست خدينا الاوما. ما عرفتش واش نوريهم لكم في الباك نتاع الثلاجه. عرفتوا راسي مون كوشمار ما عرفتش كيفاش غادي ندير لها. قال لينا ما نقدرش نقتلهم لكم دابا حيت غادي تاكلوهم غدا. بوركو ديجا بوركو il peut pas les tuer maintenant. مراد كيقلب على ça se mange dans l'heure une fois qu'on le tue. قال لكم كيتكل ديك الساعه هي كنقتلوهم كيتكلوا ديك الساعه. الوغ في ديك الساعه قال لي خديهم وعطاني كيلكو زاستوس باش زعما يموتوا في ساعيتو. مي صراحه بقاو فيا والله ما قادراش. ودابا اصلا خاصني نغارديهم في لو فري. الوغ غادي نوالفهم. خاصني نديرهم في ديك باكو ليغوم ونحطهم تما بجوج. ناري تصوروا يكونوا حيين وكيتقطقوا بحال هكذا. في الاخر تمشي انت وتقتليهم كيضروك ماشي بحال الحوت كنلقاوه ديجا من الصطاد وديك الشيء. ملي كتجي انت ديريها كتجيك صعيبه الصراحه تقال. اون توكا سا ما بغاش نهائي كيقول لك نو اون با توي ان انيمال. المهم بونجور صاب. سينو بور لونغوست حتى هو خدينا منه جوج. كيف شفتوا راه غالي الحوت. هو عندهم صراحه حاجات غزالين ما كاينينش عندنا
بالضبط في نفس الحجم في نفس هذا، باسكو في كارفور مونت ولا اوشون الا جابوا بحال هكذا ما يتمشى لهمش بزاف. هنا في باغي بزاف الناس كيديروا هادشي كله. سينو صراحه زوينين. خدينا عاوتاني لي كروفيت رويال سوفاج كبار بحال هذوك ملي كتمشي لي ريستو هنا بحال بيتغا التايتو كيحطوا لك داكشي كبير يبقى نفس هذا، والمذاق زوين. سينو ديك البواسونري ولا بواسونيير ما عرفتش كيف بواسونري نيت كيديروا لي صوص، كيديروا لا صوص نتاع المايونيز، لي صوص هيدا تاع ديك ايولي وديكشي نتاع الثومه وهذا اي تاغاما اللي كدهني على ديك التوست وديك التخربيقات كيديروه هما في ميزو ديالهم، يعني لوغو ديالو يكون زوين الثمن مناسب. عرفتش فيلميتو ولا لا هذاك صافي. المهم نوريكم داك الساعه شنو خديت في الدار. سينو عاوتاني من صيغي اللينياك عاوتاني خدينا بامال. غنوريكم كلشي في الدار سوف هذاك الاوماغ الا حطيته في الفريكو جو فيفار ونوريه لكم ان شاء الله، وحتى الغدا ونشارك معكم ان شاء الله كاع التحضيرات اللي غادي نعملها ليتو. ودابا غادي نشدوا الطريق البنات، غير نخرجوا من هنا نمشيو عند واحد كيباب سبيسيال ماشي بحال لي كيباب العاديين. مراد كياكل تما ملي كيمشي مع صاحبو هيدا لباري، هو كيخرج بزاف كل سيمانه كيخرج كباب على الطريقه الالمانيه سيزا برلينوار. ايوا الطريقه الالمانيه فيه الرمان داخل، فيه بامال دي تروك غزال. كيف قلت لكم ماشي ماشيين عند الجزار وهذا، باغيين نمشيو عند داك الجزار اللي كاين في كارير سو بواسي اللي وريت لكم ديك الساعه كيدير ديك اللحم سبيسيال زوين. ايوا هذاك غدا دابا راه لا فان داني ان شاء الله. او ميم طون ما درناش شي حفله في عيد الزواج ديالنا، حنا عيد الزواج ديالنا صراحه لو 30 اللي هو اليوم. جمايو في Attends. Oh non, merde, c'est ça. On a oublié tellement on a changé des cadeaux pour le Maghreb, on a oublié la fête de mariage. C'est aujourd'hui. On a oublié carrément. عرفتو كنهضر معاكم نسيت كومبليتمون باسكو on a changé des cadeaux à l'avance في المغرب. on a dit غادي نعملوا تما شي حفله ومع الجري ومع ما بقى السيمانه كدوز في الساعه، ما بغيتش نغاسبيي الوقت. on a dit qu'on va se rappeler. والله قلت غادي امين وي حتى هو لا ميم شوز، قلت غادي نقولها له ايتو on a oublié لا. حبيبي كل عام وانت حبيبي وزوجي ان شاء الله يا ربي. سي هذا عيد الزواج ديالنا 6 سنين وحنا مزوجين تبارك الله، وهذا ثمرة زواجنا ياك وحبنا. Joyeux anniversaire de mariage ma chérie. Ah oui, c'est ton fond? Oui. Ah bon? Eh, tu montres pas d'émission. Tu montres pas d'émission. On a tout quelque chose. Tiens, j'ai envie qu'on était dans un film de Bollywood ou quoi là? Eh ben oui. Tu montres pas d'émotion. Moi je regarde beaucoup de films d'Yal Bollywood. Alors il faut que tu me montres des trucs, tu vois. Je fais pas de cinéma moi, contrairement à d'autres certains dans YouTube. Ah bon? Oui. Pourquoi quand je coupe la caméra tu dis joyeux anniversaire? Parce que ça, je te dis justement, je peux pas faire de cinéma. Je peux pas refaire une deuxième fois juste pour la vidéo. Ok. C'est pas grave. Faïta. Il y a des gens qui arrivent, qui font leur cinéma là, soit. Deuxième fois. À faire leur acteur. صعيبة. تكوني درتي واحد دابا هو مني قلت لكم استناو كان مستريسي مع جي بي اس قالها لي، يعني قال لي جويز انيفرسير ما جيري نسيت، كنت بغيت نتفكر بالليل ايتو، ودابا يعني ما يقدرش يعاود لها، مي كاينين الناس اللي غير يعاودوا لها. شنو بغيت نقول لكم الزينات؟ عرفتوا هو الخاتم دارو مونطخ تباك سي سا مون كادو ديال لانيفرسير، هو لا باك ديال كارتيي فغي تاع لا مارك دو لوكس كارتيي. وانايا دار لي ايفون 12 برو ماكس اللي خرج دابا الاخر يلا خرج الشهر اللي فات، و اون بلوس اللي اون روبتور دو ستوك لا مانو. مني مشى خداه لي قال لي كان واحد tu l'as pris de c'est chez qui? Apple Store à Paris نيت. Opéra. Pas tous les Apple Store qui l'ont, il y avait que Opéra et un ou deux autres. كان عند اوبيرا وصافي ما كانش عندهم كاملين، وخدها في الدوري كيهبل الصراحه. البنات ما درتوش، غادي تلاحظوا بلي باقي عندي التليفون ديالي القديم. الايفون ديالي علاش ما درتوش باقي؟ حيت هو كيكون ثقيل، وراكم عارفين ايفون ماشي اول مره نديرو، الوغ دغيا كيتهرسوا. اون فوا يطيح لك غادي تهرس لك لا من اللور ولا من قدام. هو زوين صراحه، وراه خدا لي 1500 €، يعني 1.5 مليون، ما كيجمع غير الفون. يعني غاليه صراحه في القيمه، في الثمن ديال البيسي ديالي اللي خديت، الوغ يعني غالي بزاف. وإلا طاح لي ولا مشات له البانطايا عاوتاني ولا حاجه غادي يبقى فيا الحال. يلا وصلت لهنا لفرنسا.
راني كومونديت الكاركاس هذا البروتيج ديال التليفون لا كوك ديال التليفون او ميم تو ديك الجاجه اللي كتكون في التليفون على الله سافا بروتيجي ان تي بو. هذا اللي عندي لا كيطيح لي بزاف ومسكين موان تعمر الجراح الحمد لله. وصافي الغزوله ديالي هذا ما كان على داكشي باقي ما استعملتوش وخاصني اوسي مني غادي نستعمل هذاك على داكشي خاصني ندير فيه لي كوردوني كاملين ديالي هنايا في ديال هاد التليفون الواتساب وكلشي في هذاك الوغ نكون اوبليجي ناخدو سبوسا قلت استنى حتى يوصلوني. في طريقنا الى الكباب. انتوما البنات هذا هو الشارع فين كاين ديك الكباب المون جو كرو سي سا ان دو سا بولاين اشاك فوا كناخد التليفون مرات كنتلفو على الطريق اشاك فوا بولان سي سويلا برلينيير. Oh la grande sapa, ça me regarde. Grand sapa. Ah le soir elle sera allumée parce qu'elle est fatiguée زادت. بالليل غادي تكون الومي هادي غادي تكون كتبان هي. شوارع باريس سا مومون والله سا مومون كنديرين بالاد هكذا ابيي كنقولوا ماشي في الطوموبيل. باريس ça se dit c'est Boulogne. Oui c'est Boulogne. Boulogne Billancourt. مي سي باغي البني ديالهم بحال باغي قريبه لاصقه معاه صافي بليزير. البنات رحنا سوغ بلاص حدا ديك الريستورون داك الساعه نوري لكم الكباب صراحه انا من نوريه لي مراد في التصويره جا ادوغي سي سا جو كرو. المهم راه كاع لي كباب اللي كاينين في فرنسا راه حلال لي كباب كلهم حلال. وي C'est quoi ça? Kaiser kebab. Kaiser c'est un mot en allemand. Alors ça se voit تقول كيفي. باغي. المهم هو السميه ديالهم سي با واش تبان لكم من هنا سي سا. غادي نستناو هنا كيف كتشوفوا لي ريستورون سي انتردي دابا يا باقي ما حلوهمش وعندهم لافيون حلال جي دوموندي عاوتاني جيتي سيغ عندهم واحد لا بواسون اللي مخرجينها كوكا هكذاك مخلطه معاه هي وفانتا ميلونجي هي كانت ومخلطه فيها كوكا كولا وفيها فانتا زويونه. المهم غادي نجربها انايا كنت كنديرها شحال هادي ملي كنا في المغرب كنت كنديرها في العراسات كنبقاو نخلطوا بيناتنا البنات وكنضحكوا كنخلطوا الموناضه هيدا كوكا كحله كوكا كولا مع فانتا كنديروا لوغو بيزار ايوا صافي. المهم دابا غادي نغوكوبيريو جو كرو غادي ناكلو في الزنقه البنات باسكو ما فياش شكون اللي غادي يخليه حتى يبرد بغيت ناكلو سخون وغادي نمشي فين كلاوه مراد وقيله لهيه واحد الباتيمون من لهيه فيه شي شريجمات عنده واحد اللعبه هكذا كنقولوا لا بريفيا هذاك عنده واحد اللعيبه هكذا ونحطو فيه وناكلو غير نقولو يدير لي سيرفيات بزاف باسكو لانجيت وقيله عندي في الطوموبيل والطوموبيل حاطينها اون فاس اصلا ايوا صافي تك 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 تك. Et voilà les filles, Moradil m'a invité dans un restaurant dans le jour de notre mariage. النهار ديال عيد الميلاد الزواج ديالنا جابنا للزنقة à côté d'une fenêtre, je sais pas où, au milieu de Paris. Et moi on mange comme des مساكن الناس اللي عايشين في الزنقة. Attends. On peut pas s'asseoir, on a dit. On va manger comme ça, on va pas faire n'importe quoi. Tonobila on l'a garé ici. غادي نحط فيها الصاك. اي غادي ناكلو هنايا البنات. باش ما نديروش لي كيباب نو مي فريمون ما نعاود لكمش لا بوتي ديال الكباب. تشوفوا الرمان لي ليغوم غريي دي تروك كيباب ديالهم لي ايبر ديفيرون. اي لا بواسون ميكس فانتا اي كوكا كتلقاوها هنا ما عمرني شفتها البنات. جي با ليمون مي جي با ليمون سي كوزا ناري النيف ديالي بدا كيتقشر عاوتاني. جي با ليمون عرفتو شحال كان زوين. واو هادشي اللي كياكل في باغي ملي كيهبط مع صاحبو. وموا tu me laisses là avec la merdier. La prochaine fois on va goûter le lobster roll. C'est celui que tu m'as montré quand t'étais allé avec le sandwich au homard. Ah oui c'est ça واحد الساندويش مع الأمار. عاود لي عليه انا باقي ما تقتوش. انا قلت لكم راه كل سامدي كيخرج هو وصاحبو وكيجيو لباغي الوغ كيديروا لي غوبا هنايا يعني بلوزوغ في النهار كيمشيو هكذا لي باتيسري تاع لي ميور باتيسيي وديك التخربيق وكياكلوا عاوتاني وكيجيب للدار ولكن باتيسري كيجيبوا للدار سينو لي ساندويش غيبردوا سا سا غيان كيبقاو النهار كله.
مي فريمون البنات هاد الكباب راني وريت لكم سميتو لا فيل فين راه كومي سابيل Après, il y en a plusieurs. Hein. لا فيل كومي سابيل Boulogne. بولون Il y en a, ça, celui à Berliner, il y en a aussi un dans Paris. Et sinon, il y en a d'autres que Berliner qui font la même chose. Enfin, ouais, la même chose à peu près. Oh mon dieu comment c'était beau كباب ça rien à voir مع الكباب انا صوص بلونش لا مونج با فيها صوص بلونش كان حماقيت عليها فريش لي بيان اي تو كيعطوها ميم افيك لي فريت تصوروا كنسيسنو فيها الفريت كومون دي كنسيسنو كنقعوا فيها الفريت وكناكلو ايماجين وفيه فيتا فخوماج فيتا فيه الدنجال مشوي فيه الفلفله مشويه فيه لي كاروت معسلين لي كباب دايرينو باللحم ديال الباف وحلال بيان سور لي كباب كاملين حلال وعاود سقسيتو باسكو كور بانوا لي كاملين كور وانا نعاود نسقسي قال لي سي حلال صافي و كي سميتو شيد المذاق كتاكلي الخضره وايماجين في الاخر كيديروا لك ديك الفرomاج فيتا كيف صورت لكم في ليماج ومدردر عليه الاخر Sauce blanche et sauce cocktail. فوالا صوص بلونش صوص كوكتيل وكيديروا لك في الاخر كاع التزيين ديك الفرomاج فيتا وكيدردروا عليه الرمان ناري على لوغو Quoi lui? ما نعاود لكمش Dégage! اتو سي بو لا On se gare à côté là! اليهود هاك تقبيتين نشوفوا مع ديك الطريبشات Ça ديالهم va t'en plein milieu de la rue là! مع الطريبشات ديالهم Oui, chérie. ايوا Le dessin animé de Disney. Oui. داكم فال فيغ لا ميزون قلت لكم فريمون اجي ونكون شهيتكم عرفتوا اللي كان شفتوني كناكلو ما كان صلاح لي فين نحط التليفون اصلا كنا واقفين في الزنقه كنت واقفه كنعطي الماكله لسام سبقته هو الاول حتى ضرب النص في الساندويتش ديالو عاد بابا عاوتاني ضرب النص في الساندويتش ديالو عاد خدا هو عليا التور وانا مشيت ناكل انا ملي شديت الساندويتش كليتو كامل خليت فيه هيدا ما وقفتش باسكو الا وقفت ما غاديش يجيني القنان الماكله انا هكذا دايره الا وقفت على الماكله ولا هضرت في وسط الماكله ما كنصدق ما واكله والو كنشبع غير بالهضره وصافي ايوا صافي البنات فريمون 100% ننصحكم به الساندويتش بوحدو راه عرفتو قداش ولا ملي كتشديه راه قد ديك عرفتو الخبز ديال المغرب سبا الباريطه ماشي باريطه الباغون ديال المغرب راه قد هكاك فريمون قد هكا ما عرفتش كي كيبان لكم في الفيديو مي فريمون قد هكذاك وعامر Bien rempli. وعامر وفي الخضره وفي داكشي فريمون فيتامين كوكا ما فيهش قوه لي صوص Ah oui, les frites avec les herbes aussi. لي فريت ديالهم في ميزون مع لي زرب فيهم ديك كتشمي فيهم ديك الاوريغون لانيت الازير كتحسي بديك اللوغو ديالو فريمون يا غيان ادير الساندويتش بوحدو 8 اورو ولكن البنات والله العظيم تقسمي على 4 Franchement, ça sert à rien de prendre des frites avec. ما تحتاجيش لي فريت باسكو غادي تشبعي وغادي تضيعيهم خدي غير الساندويتش Déjà, il est pas mal. Oh, la boisson, il est super bien. Ça cale trop. En plus, il y a des légumes et tout dedans. خدوا هاد لا بواسون. Attends, tu me casses le rétroviseur. Oui, désolé. خدوا هاد لا بواسون معاه. فانتا مخلطه مع كوكا فريمون زهله. و سي بون يعني انا ما جانيش غالي بزاف بالحجم ديالو وبديك الشيء اللي فيه داخل لي ليغوم مشويين طريين فخي فيه بلوزور تروك فيه فيتامينات متعدده نورمالمون راه صحي لو كما فيهش ديك الخبز وشويه د لي صوص جو سي با ديك لا صوص بلونش واش ماشي صحيه ما كنعرفش في هذا الشيء مي نورمالمون اللي فريش وفيه الخضره بزاف فيه اللحم شويه اللحم المهم عامر غادي تكالي الا كنتو من الناس اللي كياكلوا مزيان حتى حاجه ما تشبعك من غير هذا سي لو ميور ساندويتش اللي كليت في حياتي يعني باش نقول لكم هاد الهضره Sandwich, même pas kebab. نو سي ساندويتش يعني لو ميور ساندويتش اللي Tu vas كليت dire في autre chose quand حياتي tu vas goûter le studio homard la prochaine fois. با سا جو سي با بور لانستو سي لو ميور نورمالمون انا كنت كنقول الساندويتش ديالنا د المغرب ديال الشوا وديال بوكاديو اللي كنقولوا بوكاديو هو احسن كان ساندويتش عندي في حياتي نحماق عليهم كيف غادي تشوفوا الدليل انني يلاه هبط باقي ما مشيتش نشوف ماما مشيت خديت ساندويتش بوكاديو المهم علينا هما اللي كانوا احسن حاجه عندي في لي ساندويتش سعاده بيا هذا هو احسن ساندويتش عندي في حياتي اللي كليتو في حياتي اون فيغا ابخي هذاك د الاومار اللي كلا مورا اي سولو دو اومار سي كوت كومبيان Ah, c'est pas pareil. سي كومبيان Un c'est 18 euros. Il y en a beaucoup de homard dedans. Non. Si, ça va. Il y a des gros morceaux, tu vois les gros morceaux de pain. 2, 3. Trop bon. Avec la sauce qu'ils mettent, ça a l'air incroyable. En fait, c'est mélangé avec une sauce et tout. Bref, tu vois. On Mais verra. moi, on avait pris 2 sandwichs chacun parce que ça cale pas trop sinon. Et ouais. On était bien calé avec 2 sandwichs. Ah, t'as pris 2 toi Mm. Le truc de homard. Ah bah alors, ça fait rien.
Parce que toi, tu manges pas beaucoup. Ça dépend. Morad راه واخا يبان لكم غليظ راه ما كياكلش بزاف. Un, t'es bien, mais deux, t'es vraiment calé. ايبا يعني حتى انا بعض المرات كناكل اكثر منه باسكو هو نورمالمون عنده مع داكشي السقاطه داكشي نتاع الشوكولاتي دو مي انايا عندي مع السالي. Ils en ont aussi au crabe, aux crevettes, je crois. Non, crabe, ça va être fort. Ouais, c'est pour ça que j'ai pas pris. J'ai pris alors. Ouais. Il a aimé? Le crabe, ouais. Peut-être que قلنا لي سوليسيون من ميزويتي لي شي ترو فور. فوالا الغزوله ديالي المهم كانت واحد البارطاج صغيور صراحه عجبني وكنتمنى الا دزتو من هنا تمشيو له كنعرفش انا السيد كنعرف كنقول لكم كنتمنى سيروا له الا بغيتو تذوقوا راسكم بغيتكم تذوقوا سينو فوالا. ايوا صافي البنات دابا حنا ماشيين ديريكسيون ميرو لي ميرو غادي نمشيو ان شاء الله عند ديك الغزال اللي مشينا له ديك المره ايوا ناخذوا داكشي اللي خاصنا. On va prendre du bœuf wagyu. واغيو بوف سي سولوي عرفتو اتموتوا بالضحك وريتو لكم ديك النهار وكنت كنضحك ساعه مراد بصح حطو في راسو بلي غادي يشري ايماجين الكيلو 300 euros. Non, il va pas prendre kilo, ياخذ Plus, je crois, non? Non, c'était 150. 150. Parce que j'ai bien Ah, c'est rigolé. le bœuf wagyu, c'est le bœuf japonais en fait. En fait, ouais, le meilleur bœuf du monde, c'est le bœuf de Kobe. Et le bœuf de Kobe, c'est un bœuf wagyu. Bœuf wagyu, c'est pas forcément de Kobe, mais bref, c'est de la région quoi. Mais il est hyper cher. Le meilleur du meilleur bœuf quoi, le wagyu. Bah j'espère يكون زوين بزاف مي هو لا كويسون اللي كيبغيها كيبغي ديك لا كويسون روزي شويه سينيون ايتو. Si tu prends un bœuf wagyu et que tu le crames, ça sert à rien. moi j'aime bien كوير ما كنحملش لوغو ديال اللحم كيعجبنيش واخا يكون واغيو ولا يكون واشنطن. انا اللحم ما كيعجبنيش المذاق ديالو كيعجبني اللحم ناكلو خاطري في الطاجين ديال البرقوق ولا في الحريره. C'est pas comme si tu mangeais du bœuf que tu achètes à 7 € le kilo, là faut. C'est une expérience, c'est autre chose. Même si t'aimes pas d'habitude, faut goûter. Bah المهم ما علينا ما غاديش ياخذ الكيلو bien sûr tu vas pas prendre kilo. Non, je vais prendre 3 barres. Bah 3 barres mais ils sont fines. Non, parce que c'est sont grands ils vont coûter minimum يكونوا يوزنوا 800 grammes. 800 grammes c'est presque 1 kilo. Mais non, c'est pas fin, ça doit être comme ça doit être épais. اي براه سي كيلو ولا اكثر. اي دبر راسك. البنات مراد نزل عند الجزار نايا وفيت من قبل كنقول لكم لي ميغو سي با لي ميغو سي كارير سو بواسي نسينا نيا بوشخي نيا عاد جا دابا قلت له عاود لي سي كوا لقى حيت صاب نعس لي في الطوموبيل ما مشيتش معاه لقى ديك لا فيوند ماشي 150 اورو الكيلو انا جاتني 150 اورو الكيلو جات لي غاليه هو قال لك لقيتها ب 300 انا كندير لكم مونتاج كيفاش 300 300 € le kilo quand même. Tu l'as pris? Bah j'ai pris oui. Non. J'ai pris, en fait c'était un... Il restait que cette pièce, c'était un... Comment ça s'appelle? C'était du filet. Genre c'est rond, c'est comme le tournedos, je sais pas si vous En plus il restait que ça, les gens ils le prennent. Tu vois c'est quoi? Bah il restait... Non mais il restait que ça, mais ça veut pas dire que c'était pas bien. C'était la dernière pièce quoi, la dernière partie qui restait. D'accord. Comment ça s'appelle? Ça tourne comme les tournedos qui est rond là. Mais par contre c'est petit en taille. Oui. C'est petit en taille. Je lui ai pris, au début, je lui ai demandé 2 tranches. Je lui ai demandé 2 tranches. Oui. Comment ça s'appelle? Et il m'a fait 2 tranches. Sauf que le bout du, comment ça s'appelle? Le bout du truc, il était un peu plus foncé la couleur. Tu vois, comme quand on coupe. Ah oui. Alors je lui ai dit de me couper la partie, de pas me donner la partie. Bah oui, parce que d'accord, mais qui قديم اللي كيدير داك اللون. Voilà, la couleur elle devient un peu plus foncée. C'est frais, mais bref, c'est que de toute façon ça sera toujours plus foncé. Bref. Parce qu'on va acheter le ham 300 €. Voilà, donc moi je lui ai dit de me donner de couper des autres tranches. Il m'a fait 2 tranches, il m'a donné le truc, le prix, c'était à 57 €, un truc comme ça. Je lui ai dit de rajouter. Alors tu l'as dit de garder de couper les trucs. Non, j'ai dit voilà, donc j'ai demandé une 3e tranche parce qu'elles sont petites, ça va, elles sont assez larges. Elles sont assez larges, mais elles sont petites. Du coup, pour une personne... Bon, bref, de toute façon, on a plein de trucs à manger, mais quand même... Elles sont rondes et petites comme ça, mais elles sont assez larges. Donc, j'ai demandé une troisième tranche. Comme ça, pour Sam aussi. Et... Qu'est-ce que je voulais dire? Donc, il m'a fait une 3e tranche, et les 3, c'était 90 €. 30 € la petite tranche comme ça. Et tu l'as pris? Bah, j'ai pris... Ouais, bah, tu as pris 2. Sam, je vais lui donner moins même. Après, au moment de payer... Quand je suis allé payer et tout, quand je suis allé payer et tout, il m'a dit bah je vous ai mis aussi la tranche qu'on avait coupée au début là qui était un peu plus foncée. Il me l'a donné cadeau. C'est vrai? Ouais. C'est gentil ça par contre. Oui. Parce que juste cette tranche, elle devait valoir 30 € comme ça. 30 €.
Bah, ils sont gentils. Le bio, c'est mieux si t'es. Côtelette d'agneau, il a donné côtelette. Ah, bah, il a donné côtelette d'agneau. Parce que c'est le bio, il est جيمغا. كان بلا داير بحال الفيلي هذوك حسن. المهم غزولات ديالي ماشي مشكل. المهم انايا كنت باغا اللحم ديال الطاجين واللحم ديال الكسكس. ومع مراد كان مسربي نقول له لحم الكسكس يقول لي كي سميتو بالفرنسي. الو انا ملي كنمشي عند هذاك كنقول له لحم الكسكس ولا كنشوفو كنعقلو. صافي زينو خديت الجاريه ودايا على ديما الماكله العاديه وصافي. المهم لو بولي جو في فوا ابري. سينو عندهم اللحم اللي عادي في الثمن وعندهم اللي غالي. هاد النيه بوشخينيه هذا عندهم بزاف ديال الانواع ديال كيخدموا بواحد اللحم لا كاليتي لون كومون يسابيل لا فيوند بلاك انغوس وي فوالا. كنا غادي نعرضوا صحابنا ساعه صراحه ما قداش. جيت من المغرب دابا ما قداش بحال نوجد على راسي. مراد عيا فيا حيت الان كيقول لي نعرضوا صحابنا لا صحابو ناس مراد يهزوا لي عظيم دوك ريسش خاصو زعما خشالي. عييت والله الا عييت ما فيا اللي يخدم على شي حد. باغيه نجلس حتى انا ما كرهتش شكون اللي عرضني والله ما كرهت نمشي ونجلس وناكل والله ما كرهت البلاد محشاله العراضات. ايوا يلا غزولات نشوفكم من بعد. البنات حنا وصلنا للدار. المهم قبل ما نبدا واحد الميناج اللي غيكون كبير باسكو خاصني نيتوايي تو حيت كنت خليت شويه الدار مرونه خاصني نيتوايي كل شيء. المهم قبل ما نبدا النيتوايي نوريكم شنو خدينا. المهم اول حاجه هو الباتيسري نتاع سيغيل لينياك كيكو زيست دو سيترون فوالا. المهم راه غيكون بنين مي هذا ما جبتوش زعما الغدا جبتو هكذا في الصباح للفطور وهذا باسكو كيعجبني انا هيدا لي كيك اللي عاديين كنقولوا له حنا في الريف بسكوتشو كيعجبني كيضحك مراد والله كنقولوا بسكوتشو واقيلا باسبانيولا بسكوتشو. كيف غتشوفوا معايا البنات الكاطو اللي غيكون ان شاء الله ديال غدا. صبروا ندير لكم الفلاش مالي انا ما كنصور بلا فلاش. فوالا الكاطو اللي غادي نديروه غدا ان شاء الله في لا فان داني سا سي سولوي لا. شتو كي داير بوش ديال غاتو شوكولا فوالا. كلاصاج نورمالمون كان فيه هذا وكان فيه مدور حمقني الشكل ديالو الكلاصاج ديالو اللي كانوا شوفوا هذا الشوكولا وهذا كان طاحت واحد اللعيبه من هنا كان طاحت هنا. هذاك الباتيسري اللي كان خادي مراد هو اللي كرفس باباه حتى للطرف. انايا هذا راه تهليت فيه راه بقاو مزيان. سينو اللي كان خادي مراد هما الفضيحه. حبيباتي دابا نبدا لكم في هادو اللي كيمشيو كل لاباغ بوحدها. هاد لاباغ جو سي با كومون يسابيل علاش داير هكذا مرفوع من التحت سي نورمال كومون يسابيل سا تارت دوجا جيون دوجا. المهم هاد الشوكولا واقيلا مخدوم بها سبيسيال ولا ما نعرف. مراد كيحماق عليها قالك زوينه بزاف. المهم خدينا دو باغ من هادي. مراد كلا ديالو انا ديالي راهي لهي غادي ناكلها اللي كانوا هادي الكحله اللي فيها الفانين داخل ما علينا. وديك الساعه راه غيبقاو. لا دار كارثه عظمى في هذا البصاك هذا والله ما كيحشم. ايوا شنا ما نسيت دوما شفتوهم كي صورتهم لكم في هذا شو ناري كارثه. il faut pas prendre les sacs de pâtisserie hein. Non mais vraiment il faut pas prendre les sacs de pâtisserie toi. Non t'es sérieux. ديك النهار جابهم عاوتاني هكذاك اليوم هكذاك. شوفوا هذا تقلب على خوه وصافي ملصق. خزا ايكينوكس ما عرفت شنو هاد الماتيغ كحله من برا ومن داخل سيكو دو فاني فوالا. نورمالمون راه زوينين وكيكونوا حتى في الحجم الكبير مي ما بقاوش. وكاين هذا اللي بالنوازيت جو كرو نوازيت biscuit amande recouvert d'une gourmande crème à la noisette enrobé d'une fine couche craquante de chocolat au lait et amande et décoré d'une ganache de gianduja lait noisette. Décoré de rien du tout alors. دابا لا ما كاين لا ديكوراسيون لا والو. دوما زعما نحطهم في الطبله لا حول ولا قوه الا بالله. هادو نورمالمون كيكونوا كحلين ما فيهم حتى انقطاع الابيض. الوغ دابا راهم كلهم مشققين. البنات اللي هما راه باقي حيين البنات ما عرفتش واش كتشوفوهم ولا لا باقي كيتنفسوا كانوا مسدودين مساكن في الميكا. كاينين هنايا جوج خاصني دابا نحطهم في قال لي حطهم في باكو ليغوم. البنات لونغوست خدينا جوج كيف غادي تشوفوهم إلي ديجا كوي ا لو د لا مير و ديجا كوبي. شفتوها شحال مزيونه ولكن واخا هكذا كان والو كنعف خاصني ضروري ندوزو في شي حاجه ولا نعاود نسخنوه شويه في المطايب شي حاجه بحال هكذا نعاود له لا كويسون. كاين 3 كروفيت ولكن شوفوا يدي وشوفوا هو قداش. Regarde comment ils sont géants, moi là, tu les as pas bien vus.
Non, tu n'as pas vu. Oh oui. J'étais sûre que tu les as pas bien vus. J'ai pas vu que c'était comme ça. Bah, c'est comme ça, Ah je ouais, trouve. c'est bon. Alors, ils sont vraiment géants. قدر langouste عليه. Grosse corée que j'ai jamais Je vue. trouve, ouais, moi aussi, je l'ai jamais vu ça. Même c'est plus grand que Pedralta. Je crois. Hein. Largement. Bah oui. Normalement, il fallait que je demande de me le couper en deux. Ceux qui trouvent ça là. والله ما عرفت عرفتي شحال كبار ولا كبار بزاف. المهم هادو on a pris 3 pièces 3 pièces راه سي لارجومون كافيه ليلنا انا ومراد وصاب ونقطعوهم عاد او ميليو الا بغا مراد ونغريوهم يجوا واو يجوا واعرين. المهم on a pris 3. On va faire un petit peu de tout, un petit peu de crevettes, langoustes ou le homard. وعندنا هاد التخربيقات هادو الا عملتين سالاد عاوتاني. او سينو ديك اللحم تاع 300 اورو الكيلو هي انا شحال بايه هنا 123 euros. T'as payé 123 euros Guy Boucherie? Non, il y a 2 tickets. En tout, Ah. c'est 200 euros. Yeah, t'as payé... Tu parles de la boucherie, tu parles de la poissonnerie là. Non, la boucherie. Non, la boucherie, ouais, c'est ça, 123. 123. Déjà de... Tellement صغار. 90 euros ça. Ah, comment c'est petit. Il m'a rajouté Non. celle qui est un peu noire au-dessus, il me l'a rajouté gratuit. Celle-là. Il y en a une qui est un peu noire au-dessus. Je sais pas c'est laquelle. Vraiment. Elle est bien persillée et tout, c'est vraiment bien. المهم سي سا هادشي هاد 4 شحال هنا 4 90 euros. راهي شدوا عليها العشق. سي سلا كينوا. Je crois que c'est celle-là. C'est celle-là, il t'a donné gratuitement. Normalement, c'est les 3, 90 euros. هادي زادها له gratuit. حيت زعما قديمة. فوالا البنات. هذا هو comment il s'appelle déjà long Wagyu. واغيو Bœuf Wagyu. بوف واغيو. والله ما عرفت شنو هادشي. المهم مراد راه العشق ديالو هو يكتشف اللحوم اللي ما كيعرفهمش ولا اللحوم الزوينه يتو كيعجبلو ياكل مزيان كيعجبلو يعيش مزيان يتو. انا اختكم وصاتو على الكوتليت. قلت له جيب لي الكوتليت عندهم الكوتليت غزال اعطاه من الكوتليت اللي بغيت بيو. سي سا اون فيت سي سا لو كوتليت كو جيم بيان سي لو كوتليت بيو عندهم الزوين كيعطيوه هكذا بحال الكوت دوفو. عندهم الكوت دانيو بيو كيحمق كولوا بعينيكم مغمضين كيكون فيه بزاف. صافي بعدا هذا سينو وصيتو على الجاغي جاب لي منه 2 كيلو لو جاغي ديالهم. سا سي با الجاغي اللي هو العظم سي سا الجاغي. ما هذا مي فين هو العظم سي با الجاغي. C'est du jarret, je dis jarret. اه مي يا با دوس يا با لوس كو تيم بيان. ما فيش ديك العظم اللي كيبغي مراد مي سي با غاب. وان توكا اللحم باين طري وزوين. البنات انا درتهم في لوباك ديال الخضره مساكن والله الا بقاو فيا كيفكروني بالحولي وقسم بالله. شوفهم مساكنها والله الا عايشينها بوبريوس. ها شفتو دابا هكذا ما خفتهمش مني محطوطين سينو في الميكا خوفوني. ها البنات جبنا لي سوريز اللي شفناهم تما. كنا مشينا نجيبو كيلو ب 15 اورو لقيناهم 15 اورو البنات عافاك ال 500 غرام. والله الا جبناهم دوقهم بقاو لنا في عقلنا الصراحه. ولكن المذاق لا يعلى عليه. ما فهمتش لي سوريز ماشي وقتهم وما فهمتش هما كيفاش داروا لها. والله ما فهمت راه ماشي وقتهم البنات. واش خلاوهم في كونجيلاتور ولا ما عرفتش. مي راه تبارك الله ما شاء الله تقولوا عاد دابا اللي حيدوهم من الشجره فريمون طريين زوينين المذاق لا يعلى عليه. المهم خدينا هنايا 700 غرام جو كنظن. الغزولات ديالي المهم كنتمنى يا ربي يكون عجب لكم الفيديو. فيه شويه من كل شيء. فيه لا جورني ديالي تحضيرات. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما قدرتش نجمع لكم حتى لا فانداني. المهم الحفله ايتو ما قدرتش نجمع لكم كلشي في فيديو واحد سينو يجيكم طويل وما سخيتش نقطع لكم كاع المراحل اللي دزت فيها في هذا الفيديو. قلت معليش نحط لكم غدا ان شاء الله اللي غادي نحط لكم يا ربي الكتاب الفيديو ديال لا فانداني وكيفاش احتفلنا به وشنو جات وكل شيء على حق وطريق. وان شاء الله غادي تشوفوه غدا. وما ننساش نفكركم البنات في الكود برومو ولا في لو بروموسيون اللي دايره لكم 25% نتاع التخفيضات في لابليكاسيون حنان شانيل ودايره لكم 20% ديال التخفيضات في السيت hananchannel.com. ما تنساوش تبروفيتيو. عندكم حتى اليوم بالليل مع 12 الليل. تهلاو لي براسكم.